جماعة والله استكذاب ولا بالك لاباسو. سونطريه هو. استغفر الله. حسين روح نوض ال compresseur. ما تخافش دير. هذاك هو الموتور اللي كديرو له. دير حسن، دير ما تخافش. دير حسن، زيد زيد. هذا هنا وقال جاب لنا لي بوست هذه. موراك Amorteu. طيب شحال باش la pression باش تدز؟ شحال؟ تتبع ال manuel 2 bars هذا مع هذا مع la glace 0.5 maximum. La pression معناتها ماشي difficile. اي ها؟ la pression معناتها ماشي difficile. اه oui اه يلا. طيب تخاف من المول القاسم؟ ها؟ لا لا. هذه فيها un 400. ناي. كيفاش قلت لي؟ لازم نحسبوا la vitesse تاعو. نحسبوا له la vitesse bien sûr. تسمى باش pour assurer la vitesse اللي مطلوبه. تسمى دوك تحسبها بالقاعدة تاع المسافة تساوي المسافة على الزمن. هذيك تسمى ماركيت le temps de départ en attendant طالعين فيها un 400. مازال شويه. Justement نستنى في الخبطه. Début. Ah, il faut pas rater, bien sûr. شويه غبره باك لداخل. لا ما لقاش هذاك اللي يا كيش بدا جبدو بحال ديك. Bon ما يهمناش la graisse، يهمنا la surface. شد يا رشيد. الحديد هذيك بعد هذيك اللي خدمنا بها، هذا اللي خدمنا بها هذا. Bon هذا كان vidéo concernant l'opération تاع ال calibrage تاع la ligne 6 pouces. نتمنى نكونوا فدناكم. في الاخير ما تنساوش دعم القناه، abonner، بارطاجيو مع اصحابكم. السلام عليكم.